السلام عليكم، مرحبا شباب وبنات، معاكم علي ابراهيم بحلقة جديدة. طبعا اليوم حلقتنا راح نتكلم عن مخرب التيك توك العراقي. طبعا قبل كل شيء احب احكي لكم على حسابه. طبعا هو اسم حسابه ابو عاشور، واصل 57 الف متابع، وكاتب بالوصف الحساب الرسمي لابو عاشور. طبعا انا لو من شركة تيك توك حتى متابعين ما انطيك. اول ما شفت صورة هذا المقطع قلت انه هذا انسان عمره 77 سنة ومبين خوش انسان ومتدين، وراح يحكي لنا عن دين، عن الصلاة، عن اهل البيت. بس شوفوا ايش صار. رافق انت ما تستحي؟ يعني هاي تصرفات واحد عمره فوق ال 77 سنة؟ يعني مثلا هسه انت ما تقول اولادي من يشوفون هذا المقطع شو يقولون؟ ليش اولادك؟ ما تقول احفادي من يشوفون هذا المقطع ايش راح يقولون؟ ما راح يشوفون هذا التصوير راح يقولون هذا جدنا؟ القوة البطيخية، زعماء البطيخ. عوفك من هذا اخبارك. تدري انت بيش قاعد تاكل؟ قاعد تاكل بنعمة الله اللي رب العالمين قدرك وطاك اياها، وانت ايش قاعد تسوي بيها؟ ما مغطيني بالحسرة، قاعديني جيبوا لي السيارة، خل اركب بالسيارة، خل اركب بالسيارة، ركبت بالسيارة. اوي. تدري شغلة؟ بالقرآن، بالله العظيم، بالله العظيم، بالله العظيم، هاي تصرفاتك حتى العمر 5 سنين ما يسويها. انا صفنت وين راح شوي وقلت يجوز انت مختل عقليا، بيك مرض، بس بعدين فكرت قلت انه هذا اكو شخص قاعد يصوره، وانه هو باكثر من مقاطع له قاعد يقول شباب شلونكم شباب، فعرفت انه هاي السيناريوهات هو متفق عليها هو واللي قاعد يصور وياه. يا شباب التوك توك هاي قوة الممية، ممية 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 ممية، ويو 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 ويو. ممية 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 ممية. لو فوقاها لابس عقال ولابس جماغ، انت عاد حاسب روحك رجال؟ تدري شغله؟ اذا هاي الناس كلها حاسبتك رجال، انا ما حاسبك رجال، انا حاسبك شيطان، لان انت حتى شكلك كأنك شيطان. يسأل بتون بين يورسان بين شيت. اوكي باي نو 7 من تبرج توبرج نورس نوربج نوربل تشيت ايشول توب توبرزين شون مان تابع واتشن برجن اوتش توربنت برهن روتش نايس. باي نان باي باي. كم لاحظتم بالفيديو انه اكو شخص قاعد يقول له علي صوتك، وهذا الشخص يبين لنا صوته خشن، ويبين لنا انه عمره فوق ال 22 سنة، والعمره فوق ال 22 سنة، دارس ومتخرج، وشوف ايش قاعد يسوي، شوف ايش صار بينا احنا العراقيين، شوف ايش قد انظلمنا من صغيرنا كبرنا نفس الحالة، كنا فاشلين، كنا نقول قبل بس السياسيين، وهسه السياسيين والشعب. راح اختفي. بس باوع بيتهم وشوف هم ايش قد مبينين عائلة فقيرة وعائلة مستورة، وشوف هذا الشايب ايش قاعد يسوي. طبعا انا ما قاعد اقول لك او اتنمر عليك انه انا فد انسان غني ويعني انا انسان قاعد اتنمر عليك، لا بالعكس، والله انا حالتي نفس حالتك، واثنيناتنا بنفس الطريق، اثنيناتنا نريد نصير منشئين محتوى، بس شوف انا وين وانت وين، شوف المحتوى بيناتنا ايش قد بفرق من السما للقاع. صدقت يا امامي يا علي من قلت كم من صغير عقله بالغ وكم من كبير عقله فارغ. هنا وصلنا نهاية المقطع، اتمنى يعجبكم المقطع. طبعا والله تعبت بالحكي، طبعا هذا المقطع مو كان على مود انه اني اصعد، هذا المقطع اريد اسميه رسالة. هذا المقطع اريد اوديه رسالة مو بس لهذا الانسان، اريد اودي لكل انسان يريد يصير منشئ محتوى وما يعرف شلون. تدري الشغلة شلون تصير منشئ محتوى؟ الا اذا كانت نيتك بيضة بمحتواك، اذا كانت نيتك سودة بمحتواك، حتى لو تصعد وحتى لو تنشهر، يوم من الايام راح يصير بيك شيء تتندم على هذا المحتوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.